بالنسبة اللي هو بيسموه خسوف أو كسوف الشمس أو بيسموه إكليبسي، مسوين أو احتفالات الآن، ويمكن سياحة في الولايات اللي هيكون فيها الإكليبسي، خاصة ولايات الشاطئ الغربي، على قدم وساق، والفنادق تم حجزها فل دلوقتي، والناس فرحين في هذا الأمر، مع أن يا جماعة خسوف أو كسوف الشمس آية من آيات الله سبحانه، يخوف الله بها عباده. هذا الكسوف والخسوف آية من آيات الله سبحانه وتعالى، يخوف الله سبحانه وتعالى بها عباده. انكسفت الشمس على عهد النبي صلى الله عليه وسلم يوم مات إبراهيم ابن النبي صلى الله عليه وسلم، فقال الصحابة انكسفت الشمس لموت إبراهيم ابن النبي صلى الله عليه وسلم، فصلى النبي صلى الله عليه وسلم بهم صلاة طويلة قرأ فيها مقدار سورة البقرة، وكل صلاة والصلاة ركعتين، وكل ركعة بقيامين وركوعين، كل ركعة بقيامين وركوعين وسجودين، ويقرأ في كل قيام قدر سورة البقرة. صلاة طويلة، حتى أسماء بنت أبي بكر راوية الحديث تقول كاد أن يغشي عليها من طول القيام. ثم بعد ذلك النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الشمس والقمر آيات من آيات الله سبحانه وتعالى، يخوف الله بها عباده، فإذا رأيتموها فافزعوا إلى الصلاة، فافزعوا إلى السنة. في حالة كسوف القمر أو الشمس نفزع للصلاة، حتى من لا يستطيع أن يصلي صلاة طويلة مثل الصلاة التي صلى النبي صلى الله عليه وسلم، يصلي حتى يسبح ولا أتاك حديث الغاشية، المهم يفزع إلى الصلاة. إما يصلي الصلاة على هيئة الصلاة النبي صلى الله عليه وسلم صلاها، كل ركعة بقيامين وركوعين وسجدتين، أو يصلي الصلاة العادية ويجعل الله سبحانه وتعالى بالدعاء والتوبة والإنابة، عسى الله سبحانه وتعالى أن يكشف ما نحن فيه. أما الاحتفال والفرح والهرج بهذه الأمور فهذا مخالف لأمر الله سبحانه وتعالى. وذلك النبي صلى الله عليه وسلم لما كان غزوة تبوك دخلوا على أهل الحجر مساكنهم، بيوت منحوتة في الجبل، والصحابة دخلوا فيها، فالنبي صلى الله عليه وسلم قال لا تدخلوا بيوت المعذبين إلا أن تكونوا باكين خوفا من أن يقع بكم مثل ما وقع بهم. فالمرور بديار المعذبين الإنسان يستشعر العذاب الذي وقع على الناس بسبب معصيتهم لله ومعصيتهم من رسل الله، فيستحضر التوبة والرجوع والإنابة إلى الله سبحانه وتعالى. إنما يأخذ هذه الأمور يعني كنوع من يعني المرح والفرح، فنسأل الله سبحانه وتعالى السلام. ويقال كسوف القمر وكسوف الشمس وخسوف القمر وخسوف الشمس، هو ذهاب ضوءهم. ربنا سبحانه وتعالى كل شيء قدير، إذا أراد أن يجعل الدنيا كلها ليلا سرمدا إلى يوم القيامة لفعل سبحانه وتعالى، أو نهارا سرمدا إلى يوم القيامة لفعل، ولكن الله سبحانه وتعالى يبدل عليكم الليل والنهار رحمة بكم. الليل سكن والنهار ربنا سبحانه وتعالى جعله لتبتغوا فيه من فضله، فاحمدوا الله سبحانه وتعالى كثيرا واشكروه شكرا كثيرا، فالنعمة صيد والشكر قيد، وبالشكر تدوم النعم وتزيد، وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. والشكر يكون باللسان ويكون بالجوارح، فعل الطاعات وترك المنكرات. ربنا رزق مال، شكر يكون بإنفاقه في أوجه الخير، في إنفاقه في مرضاة الله سبحانه وتعالى ومرضاة رسوله صلى الله عليه وسلم، تفريج كربة، تنفيس هم، قضاء دين، صدقة جارية، فعل الخيرات بهذا المال الذي حباك الله سبحانه وتعالى به، وأنت مسكين مستخلف هذا المال فترة من الزمن، ثم الله سبحانه وتعالى سائلك ماذا صنعت فيه، من أين اكتسبته، وماذا صنعت فيه، هل اكتنسته، فيكون عليك شجاعا أقرع يوم القيامة، وتصفح صفائح تحمى في نار جهنم، ثم تكوى بها الجباه والجنوب والظهور في يوم كان مقداره 50,000 سنة. فمن أعطى الله سبحانه وتعالى مال فليسارع بالشكر بإنفاق هذا المال في أوجه الخير بإذن الله سبحانه وتعالى. وما أنفقتم من خير فالله يعلمه، وما أنفقتم من شيء فالله هو يخلفه سبحانه وتعالى. وما نقص مال من صدقة، من أعطى الله سبحانه وتعالى عافية ينفقها في طاعة الله سبحانه وتعالى، في القيام، في قراءة القرآن، في تعلم العلم، في الصبر على طاعة الله سبحانه وتعالى، الصبر على الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. من أعطى الله سبحانه وتعالى علما يعمل بهذا العلم وينشره بين الناس، ويصبر على الأذى إيمانا واحتسابا حتى يأتيه الفرج من عند الله سبحانه وتعالى.